امتاز. واهلا يا شلوم اليوم الدار امتاز. واهلا يا شلوم اليوم الدار امتاز. شو اسمه ابنك؟ محمد ابو محمد. انا من رخصة ابو محمود الكل. اجينا ويا بن شلوم للدار متعنين. اجينا ويا شيخ العرب للدار متعنين. وابو سعيد ابد ما راح بالوجود مفتخرين. نعم. انا اسوي لك عنها خالد، اسوي لها ستة وجه، ما عندي قصيدة. اجينا على الدار متعنين وبهاي القعدة حيل فرحانين. ابو سعيد عمك ابد ما راح، سعدون بالدار هو واخوته، وبيهم الدار تزهي وذولا من نسب طيبين. اهو اسمع يا سعيد، اهو اسمع يا سعيد، بيكم حي الدار اسمع يا سعيد. فيكم حي الدار اسمع يا سعيد، فيكم حي الدار اسمع يا ابن سعيد. شلوب، ابن شلوب يتشرف بيك يا حسب ونسب والتاريخ يشهد بيك. الشرف. ابن شلوب وعمامه يتخال عنا انت، مو خال محمد وبس. يتشرف بيك يا حسب ونسب من حزام الكلاب التاريخ يشهد بيك. يا خال العباس، والعباس ترى يمتاز كلش بيك. العباس مو مول اخوه ام البنين يمتاز كلش بيك. هم مصيد بالتاريخ مصيد، وانت الخال وللعباس مصيد بالتاريخ مصيد. وانت الخالد للعباس مصيد بالتاريخ مصيد. ابد ما نملك ولا نشبع من قعدتك ولا قوتنا دوم ونلقاك. وبيوم يصير اللي وازن يا من يود العيا من انخاك، وبيوم تتعلق بيارغ البسلطان والشنابين ترى للوازم ترى ننخاك ونعرفك باول خيل تفجع. اها والغانمة ترجعك. هم صيد بيهم صيد، هم صيد بيهم صيد، كل سلطان يقول مصيد بيهم صيد. كل سلطان يقول مصيد بيها مصيد. والله اشراف العرب انتم يا الكلابيين، اشراف العرب التاريخ يقول مو انا يا الكلابيين. هاو تنومس والله تنومس، هاو تنومس والله تنومس، هاي الخوله وياك تنومس والله تنومس. هاي الخوله وياك تنومس والله تنومس. يا محمد خوالك يقول ذولا اهل الطيب، هاي ما وصل خير. يا محمد يا محمد الجوقه والشلابيين خوالك ذولا اهل الطيب، السبع خلف السبع والذيب خلف ذيب. محمد يقول لابو محمود والكلابيين لابو علي سعد، يقول له اريد انقرب ذاتك واتعنى النسيب. اسمع شيخ، اريد انقرب ذاتك دوم واتعنى النسيب الطيب نسله، اهو الطيب نسله، تعلق بي الطيب نسله. تعلق بيه طيب نسله، تعلق ما بيه ترى عندنا طيب. حكي كثير بس خاف نطيل عليك. لا على هوشة ابن عمك لا شاعر ولا نعم لك أبو عامر. لكن والله اسمعوا يا عمام من رخصة ابوه. انت راعيها والله. هذا زلمة شفت صورته وشفته قبل هنا وهم حوص من رخصة ابو محمود خان ما ملتقي به اول مرة. نعم منك. انه انتم تحبون ليش؟ ليش تحبون؟ مو مجاملة. وهاي المعدوبه اللي خدمها لنا سعد، هاي معدوبه الملوك. هذا لو هارون الرشيد هم مسعود. شكرا. الله يعزك. هاي للشيخ ولا عند عمه ويا ابو علي وابو عمر، لكن قسم البداية الا من خابرني ابو محمود، انا بعيد عن انا بالشعوبي وهو بالحلم. خابرني بالليل وما حصلته، خابرني وما حصلته، خابرني وما حصلته، ما يهمني شبكة، بعدين عافني نص ساعة من رخصه ابوي واخوتي. حصلتها قال اخوك سعد ابن فلان اليوم نروح نشوفه ونشوف الحجر. من هوست على ابوك شالوه، قلت صار ما صار، هي على بالي الحكي، لكن ما نقدر يا ابن جود العجم الا نصلها الدار، والناس منقبة. صح. خاف ابو سجاد ما كان موجود، موجود. موجود اعتزت تو ذكرت، كان هم متكلم بوجود هم لا. ابشنا بالليل وعدنا تقول كنكم يا بالتبليغ. والله الله يحفظك أبو محمد. مدروب من مدرب الاسلامي، يعني نحتز به ونحتز بالاسلاميين. واول الله يعزك ويستر عليك ابو عامر. علي. هاي الهوسه لولا الشمران والكل بيت شامي. ونعم من عندك. الغانمه والطيب الكم وانتم العلي بادين، وخوالك طريمش الكل بالصعبات والكلفات وبكل غانمه مبينين. نعم منهم. ها اسمع شو نقول لك خالي، اسمع شنقل لك خالي، فضلك جاز وما ننساه. اسمع شنقل لك خالي، فضلك جاز وما ننساه. اسمع شنقل لك خالي، فضلك جاز وما ننساه. قول خالي، قال قولها، تريد انا اقولها مكانك من رخصتك، بس هاي انا تقعد نمشي. قول خالي ودوم زام طبيعة الخصم ما ينعد، وخالي من يصير الغيم مو غيم الله على المطر، غيم المعارك اخبار الخير. وخالي من يصير الغيم ابدا ما يضم الغد، وانا ابد ما اريد غير الخال المصيد. ها اسمع شي يقول محمد، هو اسمع شي يقول محمد، هذا الخال رفعت راس، هذا اسلامي كلب، هذا الخال رفعت راس، اسمع شي يقول محمد، هذا الخال رفعت راس، اسمع شي يقول محمد، هذا الخال رفعت راس، اسمع شي يقول. رحب بيك. هو رحب. بترخص منك. ها ما عندك وحيد. هلا أبو أحمد. هلا أبو أحمد. نعم منك ابو سجاد. نرحب بيك الرحب يا بيك وبالوياك، الرحب بيك الرحب بيك وبالوياك، الرحب بيك الرحب بيك وبالوياك. انتم من اهل المعروف وانتم من اهل التقدير، انتم من اهل المعروف يا ابو ساجد له الحضور، وانتم من اهل التقدير، وتستاهل يا ابن خالي تشيع ابو سعيد كون هيك يصير. رغم كورونا وبالك بالك، لكن شفت تشيع ابو سعيد ورغم هيك يصير، وتعلقت البيارق ترى هواي، وهذا لك تقدير. هم قدر والله مقدر، هم قدر والله مقدر، وانت بكل زبيد مقدر والله مقدر، وانت بكل زبيد مقدر والله مقدر. صبرك هنا وقابل بين ابو ستار. يلا أوه. والله دارس. هاي للمرحوم ابو سعد. الله يرحمه. خالي يا ابو سعد، يا ابو قلب النظيف، وعلي اشتاقينا. الله خطير. يا خيمة عمامك ولك حنينا. ندحج على الصور، بس الصور تحاكينا. حال الدنيا تخون وتغدر. كمل اقراها على كيف. حال الدنيا تخون وتغدر، تاخذ وين الزين؟ هسه هاي هو شد يمر الليل وقض الليل سهران اعلى فرقاك يا خالي. يطر الفجر وعيوني يتراولها ملقاك. لا يرضى القلب ينسى ولا ترضى العيون تنام، ولا طيفك يفارجني ولا تنسيني الايام. ها اسمع يا سعيد، ها اسمع يا سعيد، عودك ما ننساه. اسمع يا سعيد، عودك ما ننساه. اسمع يا سعيد، عودك ما ننساه. اسمع يا سعيد. يقول ملهوس لك على ابو سعيد والقلب مهموم. والله من نذكر ابو سعيد ترى عليك القلب مهموم، لكن تدري الناس كلها تموت بس وجه الكريم يدوم. احنا من نذكر ابو سعيد ترى عليك القلب مهموم، مو بس الله يعزك ويستر عليك. وتدري الناس كلها تموت بس وجه الكريم يدوم. بس واسفة على الرجال اللي فايدة للقوم يا ابو محمود، لو ما تنذكر اي متروك، بس واسفة على الرجال يا محمد اللي فايدة للقوم وينومس والله ينومس، هاو ينومس والله ينومس، خالك بيتك فهو ينومس والله ينومس. خالك بيتك فاهي ينومس والله ينومس. أوه. إيه. من نحكي على الشيخ ابو علي لا تلوموني. من نحكي على الشيخ ابو علي لا تلوموني، هذا الرافع عقالي قدام اللي ينجدوني. هذا الرافع عقالي قدام اللي ينجدوني، اخوي وتاج راسي وهو من اهل الفنوني. ها انتم شيالة بيرة، ها انتم شيالة بيرة وانتم معروفين، انتم شيالة بيرة وانتم معروفين، انتم شيالة بيرة. اسمع يا سعيد. سجاد تعال نام، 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 سجاد. هذا على الصعب والله ولا عشرة تنعم، هو ترى فتح المفتاح. اي هو هذا. مشهود له. يعني الى اهله. ايه بالله لا لا. اقول على ابن كعبور يا ابن كعبور القضايا تريد عر وجر، خاصه وين كعبور شوفون ضيف قال وقبل. القضايا تريد عر وجر، وتريد دائما عالي اتجاه الحدث ما يختار. انا شيخ وحاط عقاله هيك وطول جوك، لا، تريد دائما عالي اتجاه الحدث ما يختار. هذول عمامك اللي يقولون وانت خان، احنا نساند الطيب خلي يصير خير وشر. نعم. احنا نساند ابن كعبون ونمتاز به، خلي يصير خير وشر. والعالية تريد الثابت، هو العلي تريد الثابت، وانت من اهل الطيب العلي تريد الثابت. وانت من اهل الطيب العلي تريد الثابت. يلا.